في هذا اليوم وهذا العصر ربما لا يوجد شيء أكثر أهمية من معرفة كيفية علاج انقساماتنا والحفاظ على الاتصال عندما يتفكك الناس. ملخص كتاب تشريح السلام، حل أصل الصراع، تأليف معهد آربينغر، بصوت سمير مصاروة. يعاني عصرنا الحالي من صراعات عديدة وجميعها يؤثر سلبا على البشرية، لذلك تأمل الشعوب بوجود حكومات قادرة على حل النزاعات بين الدول للحفاظ على أمنهم وسلامتهم، ولكن لا يتم أمر حل النزاعات بهذه البساطة، فكل طرف في النزاع يريد حل الأمور بطريقته الخاصة وبما يضمن مصالحه، وهذا ما يفسر سبب استمرار الصراعات. فكيف يمكننا فهم حل هذه المشكلة؟ هنا سأقدم لك بعض الاستراتيجيات التي يمكنها حل تلك الصراعات، ومن خلال شخصيات وأحداث متخيلة قائمة على أحداث واقعية. الفصل الأول: امتلاك الشخص لهدف تحقيق السلام يؤثر على سلوكياته. لو هاربرت هو مدير تنفيذي لإحدى الشركات، سجن ابنه كوري بتهمة تعاطي المخدرات، وحكم عليه بالمشاركة ببرنامج تأهيلي في معسكر موريا، والذي يديره رجل عربي مهاجر من مدينة القدس ويدعى يوسف الفلاح، وهو أستاذ جامعي في جامعة ولاية أريزونا الأمريكية، وآخر يهودي يدعى آفي روزن. طلب يوسف وآفي من عائلات المراهقين الذين تم أخذهم إلى المعسكر الدخول إلى إحدى القاعات لعقد اجتماع معهم، وخلال الاجتماع قال آفي إن أطفالكم ليسوا سيئين، ولكنهم اختاروا خيارات سيئة، وإن مشكلة أبنائكم حلها في أيديكم أنتم. وعندما لم يقتنع لو بهذا الكلام قال متسائلا: ألستم أنتم الحل؟ أكمل آفي قائلا: ابنك سيبقى لدينا شهرين، ولكنه سيمكث معك فترة طويلة، وإذا لم تكن بيئة البيت داعمة فإنه سيعود إلى سلوكياته القديمة. وهنا تدخل يوسف وقال: أعددنا نموذجا سيساعدكم على حل مشاكل أبنائكم، ويعرف باسم هرم التأثير، الذي سيساعدكم على تحسين سلوككم لتتمكنوا من إحداث التغيير لدى أبنائكم. ولكي تتمكنوا من فهم ما سأقوله سأخبركم بقصة قديمة. في عام 1099 اجتاح الصليبيون مدينة القدس وقتلوا العديد من سكانها المسلمين واليهود والمسيحيين. وهنا تساءل لو: وما علاقتنا بهذه القصة؟ فقال يوسف: من هنا بدأ الصراع بين الشرق والغرب، فشعوب مناطق الشرق الأوسط تؤمن بأن الصراعات الحديثة هي امتداد لتلك الصراعات القديمة. ودعوني هنا أتطرق للحديث عن القائد المسلم صلاح الدين. فصلاح الدين قائد عسكري مسلم يؤمن الجميع بمن فيهم القادة الغربيون بأنه من أفضل القادة المسلمين، وذلك لأنه أحب السلام الذي كان مغروسا في قلبه، وكان هذا واضحا في سلوكه الراقي والإنساني مع أعدائه، مما أثبت رغبته الحقيقية بالسلام. كرر لو تساؤله: وما علاقة هذه القصة بما يحدث معنا؟ أجاب آفي: إن طريقة تعاملنا مع أطفالنا وكل من حولنا تعتمد على كيفية نظرتنا لهم، فعندما تعتبرهم أشخاصا لهم كرامتهم فسيكون السلام متركزا في قلبك، أما إذا اعتبرتهم مجرد أشياء فإن قلبك سيكون في حالة حرب. فطريقة نظرتنا للآخرين تؤثر على سلوكياتنا معهم، كما قال الفيلسوف النمساوي مارتن بوبر: فأنت تريد الأفضل لأطفالك، ولكن أسلوبك يوحي لهم بالعكس. فما تأثير ذلك على علاقات البشر ببعضهم؟ الفصل الثاني: يساعد نموذج التواطؤ على تحديد المشكلة وفهمها من وجهة نظر الآخرين. استكمل آفي حواره مع بقية العائلات قائلا لهم: عندما تكون قلوبكم في حالة حرب فإنكم تؤثرون سلبا على علاقتكم بمن حولكم. لتفهموا الفكرة سنستخدم ما أسميه نموذج التواطؤ المقسم إلى 4 أجزاء. في الجزء الأول اكتب الشيء المزعج الذي فعله الطرف الآخر، وفي الجزء الثاني اكتب ما شعورك تجاه الطرف الآخر، وفي الجزء الثالث اكتب ما هي ردود أفعالك، وفي الجزء الرابع اكتب ما هي نظرة الطرف الآخر تجاهك، وفي النهاية فكر ما الذي يمكنك فعله لتهدئة الأمور، فعدم حل هذه المشاكل سيسبب تفاقمها. كيف؟ سأشرح لكم الأمر.
ليختر كل واحد منكم شخصا آخر في الغرفة ليخوض معه الحديث في أي موضوع. أتعلمون إن فكرة إيجاد حلفاء لنا ليساندونا في مواقفنا وأفكارنا كما فعلتم الآن هي النقطة التي تبدأ فيها النزاعات بالنمو والتطور، ويصبح حلها صعبا إذ سيسعى كل حلف إلى أذية الطرف الآخر. ومن هنا نتساءل: من الطرف المحق ومن هو الطرف المخطئ؟ هنا سارع لو بسؤاله: ما الفرق بين أن يكون أحد الأطراف على حق والآخر على صواب في الصراعات؟ فأجابه يوسف: لا يمكن حل أي صراع ما دام الطرفان يعتقدان بأنهما على حق وأن الطرف الآخر مخطئ. فبداية حل الصراع تكون عند النقطة التي يبدأ فيها أحد الأطراف في التفكير أين أخطأ، ولكن الجميع لا يحبون طريقة التفكير هذه، وهذا ما يفاقم الصراع ويطيل عمره. لم يفهم لو ما قاله يوسف فقال: فإذا كنت على حق فكيف أفكر بأنني مخطئ؟ قال يوسف: عندما يكون الشخص في صراع وقلبه في حالة حرب يفقد السيطرة على نفسه ويقوم بتصرفات لا واعية. لنأخذ مثلا صراخك على أطفالك ليقوموا بمهامهم المنزلية، فأنت في الحقيقة على حق، ولكن غضبك وصراخك جعلك على خطأ. لذا فإن أطفالك سيشعرون بالتهديد ولن ينفذوا أوامرك، وسيكبر الصراع بينكم، وهذا ما جعل أطفالكم يرتكبون الأخطاء. إذن لحل أي صراع علينا فهم أنفسنا والتحكم بتصرفاتنا وإنهاء الصراع الداخلي الذي نعاني منه، ومن ثم يمكننا حل الصراعات الخارجية بسهولة. اقتباس: الحلول الدائمة للمعارك في أماكن عملنا ومنازلنا وساحات القتال لن تأتي إلا عندما ننهي الحرب في أرواحنا. الفصل الثالث: يمكن استخدام الاختلافات بين البشر كأداة لإنهاء الصراعات. بعد انتهاء فترة الغداء بدأ آفي بالحديث وقال: أخبرنا الفيلسوف مارتن بوبر بأننا كبشر إما أن نرى الآخرين كأشياء أو كأشخاص. وأكمل يوسف قائلا: شرح بوبر طرق الوجود، ولكنه لم يوضح كيف يمكننا اختيار طريقة وجودنا. وهنا قال لو: في كثير من الأحيان نحن لا نختار الحرب، ولكنها هي من تختارنا. فأكد يوسف على ذلك: نعم، أحيانا نتعرض لمواقف نجبر فيها على الدفاع عن أنفسنا، ولكن كيفية مواجهتها بيدنا، فيمكنك التعامل معها بقلب مليء بالسلام أو بقلب مليء بالحرب. فعندما تكون قلوبنا في حالة حرب فإننا نلاحظ اختلافات الآخرين وأخطاءهم، ولكن لو فكرنا فيها بشكل صحيح فحينها سنكتشف بأننا متشابهون. وهنا قال بيتس وهو أحد الحضور: إن ما تقوله صحيح، ولعل هذا هو السبب الحقيقي وراء النزاعات المرتبطة باختلاف العرق والدين. قال آفي: في كثير من الأحيان نضع مبررات لطريقة تعاملنا مع الآخرين. فأنا مثلا كنت أعاني من مشكلة التأتأة، وكنت أبتعد عن الآخرين لشعوري بالحرج منها، وكان قلبي في حالة حرب، فكرهت كل من حولي في الحي وفي المدرسة، ولم تساعدني هجرتي إلى الولايات المتحدة، فاستمريت في كراهية كل من حولي. وفي بداية دراستي في جامعة ولاية أريزونا حاولت الانتحار، ولكن تغيرت حياتي بعد أن طلبت مني الجامعة المشاركة ببرنامج تأهيل يديره شاب من أصول عربية يدعى يوسف، الذي ساعدني في تقبل نفسي وتخطي مشكلة التأتأة، وذلك باستبدال حالة الحرب مع الآخرين بحالة سلام وتقبل. اقتباس: لا يمكن حل أي صراع طالما أن جميع الأطراف مقتنعة بأنهم على حق. الحل ممكن فقط عندما يبدأ طرف واحد على الأقل في التفكير بخطئه. الفصل الرابع: التمسك بالأمل وعدم الاستسلام هما جوهر حل الصراعات. للخروج من الصندوق الذي تضع نفسك فيه اتبع الخطوات الأربعة الآتية. أولا، ابحث عن العلامات التي تبرهن بأنك موجود داخل الصندوق مثل كثرة اللوم. ثانيا، ابحث عن مكان خارج الصندوق مثل ذكرياتك أو أماكن مميزة. ثالثا، أعد التفكير في المواقف التي حدثت معك بطريقة مختلفة، فحينها ستلاحظ أشياء لم تلاحظها سابقا وقد ترشدك إلى الحل المناسب لصراعك. رابعا، افعل شيئا ما لإنهاء الصراع كإرسال رسالة اعتذار. قام يوسف برسم هرم على اللوح
وأسماه هرم التأثير، وقال: يرغب الجميع بإحداث تغييرات في حياة الآخرين، ولكن عليهم أولا تغيير حالة قلبهم من الحرب إلى السلام. وهنا كتب يوسف في أسفل الهرم: اخرج من الصندوق، تحصل على قلب في حالة سلام. في بقية المستويات كتب الأشياء التي يمكن فعلها لتغيير الآخرين، منها تعليم الآخرين والتواصل معهم والاستماع والتعلم وبناء العلاقات. وكتب في قمة الهرم: إضافة علاقات يمكنها مساعدتنا على إحداث التغيير كالاستعانة بالأصدقاء. في النهاية أريد أن أخبركم لماذا اخترنا موريا اسما لمعسكر إعادة التأهيل. يعود الاسم إلى جبل يقع في القدس، وهو مهم للمسلمين لأنه يشرف على قبة الصخرة، ومهم لليهود لوجود معبدين يهوديين قديمين عليه، ومهم للمسيحيين لأنه أحد مناطق الحج المسيحي، وهو يرمز إلى صراعات تلك الأديان منذ القدم. ومن خلاله نفهم أن معتقداتنا لا يمكن أن تكون السبب في تفريقنا، بل يمكنها أن تكون القوى التي تجمعنا وتوحدنا. فقرة بارزة من الكتاب. إذا أردنا إيجاد حلول دائمة للصراعات الصعبة التي نجد أنفسنا فيها، نحتاج أولا إلى إيجاد طريقنا للخروج من الحروب الداخلية التي تسمم أفكارنا ومشاعرنا ومواقفنا تجاه الآخرين. إذا لم نتمكن من وضع حد للعنف بداخلنا، فلا أمل في وضع حد للعنف بدونه. الخاتمة. يعاني عالمنا من صراعات كثيرة، سواء كانت سياسية أم اقتصادية، وعدم حل هذه الصراعات بسرعة يزيد من سوء وضعها، وبالتالي سيصعب حلها. ويغفل الكثيرون بأن الخطوة الأولى لحل المشكلة تكمن في تغيير الأشخاص لأنفسهم وتحويل قلوبهم من حالة حرب إلى سلام، وحينها سيرون أخطاءهم وسيصبحون قادرين على تصحيحها وتقديم الاعتذارات للآخرين، والذين بدورهم سيعترفون بأخطائهم ويصححونها، وبذلك ستنتهي الصراعات ولن تعود أبدا.